سيروم خفيف ضد التجاعيد يقدر يبدل الروتين ديال العناية بالبشرة بلا ما يثقلها. سيروم Age Revive OPT Optimals كيساعد على الترطيب، الإشراقة والتخفيف من مظهر الخطوط الرفيعة بلا ما يخلي البشرة ثقيلة أو دهنية، حتى إذا كانت البشرة حساسة. العثور على سيروم ضد التجاعيد اللي يكون فعال وفي نفس الوقت مريح على البشرة مازال بالنسبة لعدد كبير من الناس واحد المهمة يومية صغيرة. كاينين تركيبات غنية بزاف وكاينين اللي قاصحين على البشرة، ومن بعد كاينين المنتجات اللي كيلقاو التوازن، كيعطيو الترطيب، الإشراقة وتوحيد لون البشرة بلا ما يعقدوا الروتين ولا يزيدوا عليه خطوات كثيرة. وهنا بالضبط كيجي دور سيروم ديال Age Revive OPT Optimals من اوريفلام. الحقيقة هي أن البشرة ما كتحتاجش ديما منتجات أكثر، ولكن كتحتاج اختيارات أحسن. وملي كيبداو يبانوا علامات بحال نقص الإشراقة، عدم تجانس الملمس، الخطوط الرافعة أو ذاك الإحساس ديال البشرة المرهقة في آخر النهار، سيروم خفيف ومريح ومصمم مزيان يقدر يدير فرق كبير أكثر مما كيتصور الواحد. خفيف في القوام وطموح في النتائج. سيروم Age Revive OPT Optimals من اوريفلام صوب باش يحارب 8 علامات ديال التقدم في العمر، وكيعاون يحسن بشكل واضح مظهر الخطوط الرفيعة والتجاعيد وتفاوت لون البشرة والبشرة الباهتة، وفي نفس الوقت كيحافظ على الحاجة اللي اليوم كيقلب عليها تقريبا أي واحد في المنتجات العناية بالوجه، الترطيب بلا إحساس بالثقل. الصيغة ديالو خفيفة وخالية من الزيوت ومصممة لجميع أنواع البشرة بما فيها البشرة الحساسة، وهذا الشيء مهم بزاف لأي شخص باغي يستثمر في العناية المضادة للشيخوخة ولكن ما كيتحملش المنتجات اللي كتخلي إحساس لاصق أو لمعان زائد أو عدم الراحة طوال النهار. ومن الحوايج اللي كيزيدوا يميزوه أنه كيخدم على نقاط أساسية من العناية الحديثة للبشرة: الكولاجين، الإلاستين والحاجز الواقي للبشرة. وبلغة بسيطة هادشي كيعني أنه ما كيعطيش غير مظهر أجمل للبشرة، ولكن كيسعى يخليها أكثر مقاومة وتوازن وتحافظ على المظهر الصحي ديالها مع الوقت. شنو كاين وراء هاد التركيبة؟ جزء من قوة هاد السيروم جاي من المزيج بين المكونات وتقنيات مصممة باش تخدم على البشرة بطريقة شاملة. تقنية Multi Renewal كتعاون على دعم الحاجز الواقي للبشرة والحفاظ على توازن الميكروبيوم الطبيعي ديالها وتحسين التجدد السطحي للخلايا. عمليا هادشي كيعطي بشرة كتبان أكثر صحة، راحة وتجانس. أما البوليبتيدات المستخرجة من البازلاء فكتعاون على دعم إنتاج الكولاجين والإلاستين، وهما جوج بروتينات أساسية للحفاظ على تماسك البشرة ومرونتها. وكتجي فيتامين E كمضاد أكسدة قوي كيعاون البشرة تحمي راسها من تأثير الجذور الحرة اللي كيتعتبروا من بين أهم الأسباب ديال ظهور علامات تقدم في العمر بشكل مبكر. النتيجة هي تركيبة كتجمع بين جوج حوايج ما كيلقاوهمش ديما مع بعضياتهم: الخفة الفورية والعناية المضادة للشيخوخة على المدى الطويل. ذاك النوع ديال المنتجات اللي كيدخل بسهولة في الروتين اليومي. كاينين منتجات كيبانوا ممتازين على الورق، ولكن ملي كيبدا الاستعمال اليومي كيوقع العكس، يا اما كيكونوا ثقال، يا اما ما كينسجموش مع الكريمات الاخرى، او كيتسناو بعد ايام قليله. هاد السيروم ما كيبانش مع من هاد النوع. طريقه الاستعمال بسيطة، يتحط في الليل من بعد تنظيف البشرة وقبل كريم المرطب. غير خذي كمية مناسبة ووزعيها على الوجه كامل بأطراف الأصابع حتى يتشرب مزيان، وتجنبي منطقة المحيط العينين، المنطقة المحيطة للعينين. وبالضبط هذه البساطة هي اللي كتخليه جد، حيت الروتين الفعال ما خاصوش يكون معقد باش يعطي نتائج. بالعكس، ملي كيكون المنتج مريح في الاستعمال كيولي اسهل يتحول لعادات يومية. وفي العناية بالبشره الاستمرارية هي سر النتائج. سيروم مناسب لانواع مختلفة ديال البشرة. من بين المميزات ديال Age Revive OPT Optimals هي المرونة ديالو، حيث يقدر يندمج في انواع مختلفة من الروتينات. الا كانت البشرة جافة يقدر يتستعمل مع منظف OPT Optimals الكريمي اللطيف، وكريم Age Revive الغني وواقي الشمس اليومي Luminosity Daily Protector SPF 50 في النهار. اما البشرة الدهنية او المختلطة كيخدم مزيان مع منظف OPT Optimals Gel Foam وكريم Age Revive الخفيف ونفس الواقي اليومي SPF 50. هادشي كيعني ان السيروم ما مرتبطش بنوع واحد من البشرة، بل كيتعتبر قطعه اساسية في روتين مضاد للشيخوخه بسيط قابل للتخصيص وسهل في التطبيق. شنو ممكن تلاحظي مع الاستعمال المستمر؟ نتائج اختبارات المستهلكات كتشير الى فوائد مهمة بالنسبة لاي شخص كيستعمل هذا النوع من المنتجات. ترطيب كيدوم 24 ساعة، احساس ببشره اكثر امتلاء، نعومة اكبر، اشراقه اوضح، تقليل مظهر الخطوط الرفيعة خلال 6 اسابيع عند استعماله ضمن روتين Age Revive. اكثر من الوعود الكبيرة اللي كيخلي هذه النتائج مقنعة هو انها واقعية وقريبه من التجربة اليومية. ماشي تغيير كامل للوجه في ليلة واحدة، ولكن بشره كتبان اكثر انتعاشا، اكثر راحة، واكثر تجانس، واكثر اشراقه. وهذا الشيء بالنسبة لكثير من الناس تغيير مهم فعلا. لمن مناسب هذا السيروم؟ هذا السيروم المضاد للتجاعيد يقدر يكون اختيار ممتاز لاي شخص باغي يبدا يعالج العلامات الاولى للتقدم في العمر بلا تركيبات ثقيلة، او لاي شخص يحس بالبشره الباهته وغير المتجانسه، وببساطة يقلب على روتين اكثر ذكاء واقل تعقيد. حتى الناس اللي كيعجبهم مفهوم العناية الحديثة بالبشره غادي يلقاو فيه ما كيقلبوا عليه. فعالية، راحة في الاستعمال، وخفه كتخلي العناية بالبشره ممتعة ماشي واجب. وفي الاخير سيروم Age Revive OPT Optimals ينسجم مع واحد توجه كيكبر يوم بعد يوم في مجال الجمال. منتجات كتعاون البشرة تبان احسن بلا ما ترهقها في المقابل، وهذا الشيء بوحدو كافي باش يخليه من المنتجات اللي تستاهل يدار عليها العين.